المهم في هاد الاواخر هادو كانوا بزاف الاحداث اللي وقعوا، خرجوا ناس كتار اللي كل واحد يعني تيدلب الراي ديالو. كاينين الناس اللي دلوا بالاراء ديالهم من غيرتهم على النادي، وكاينين الناس اللي دلوا بالاراء ديالهم لانهم تيتخلصوا على هذوك الاراء ديالهم. المهم حنا اللي بغينا نقولوا اننا حنا ما محرضنا حتى حد، حنا تنطالبوا بالمستحقات ديالنا. ليكن في العلم ديالكم اننا 3 سنين وحنا تنمارسوا في نادي الكوكب المراكشي عمرنا حصلنا على ريال، هو الاخراني. هاد السنه هادي طلعنا للدوزيام ديفيزيون بمجهوداتنا حنا، ماشي بمجهودات شي حد، حيت كلشي تيعرف الوضعيه ديال الكوكب المراكشي السنه الماضيه والسنه اللي قبل منها. هاد السنه هادي جينا مع اداره جديده اللي وعدتنا بزاف ديال الوعود. حنا لحد الان توصلنا ب 2000 درهم لكل وحده، لكل لعابه. 2000 درهم مده ديال سنه، يعني من تنهضروا من شهر 9 لشهر 9 2000 درهم. تيجي واحد في الاخير تيطلع في واحد اللايف وتيقول باننا حنا محرضين وشادين الفلوس. وحنا الا كنا شادين الفلوس علاش غادي نتقاتلوا، علاش غادي نلعبوا، علاش غادي نسافروا، علاش؟ حنا كانت معنا لاعبه اللي الاب ديالها في الانعاش ورغم ذلك سافرت معنا لمدينه طنطا وحققنا الفوز على الاولى اللي هي نهضه طنطا، وجينا تنتفاجئوا بنا الاب ديالها مسكينه مات. ولا واحد من الاداره ولا واحد من المسؤولين هز التليفون ديالو وعزها هي شفهيا. جا السي حانيش يعني مشكور على البادره ديالو واتصل بيا وقال لي بان هذيك السيده باغي يتعاون معاها، وراه صيفط لها شي امانه مع واحد السيد اللي من بعد تنعرفوا انه هو السي كمال. فعلا مشيت عنده وخديت من عنده هذيك الامانه ووصلتها يعني الشخص المعني بالامر وهي ديك اللاعبه. من بعد تنتفاجئوا ان واحد تيطلع وتيقول لنا بان شافنا واقفين وراه كان تيحرضنا وبيعطينا الفلوس. اش هاد التفاهات هادو؟ تيقسم بالله وواحد تيتبلع على الله، ما غاديش يتبلع علينا حنايا، تيقسم بالله على الكذوب. تيقول لك شافنا وسمعنا، وراه اللي بيقول بحال ديك الهضره وبيهضر على التحريض وبيهضر خاصو يكون في وسطنا، واقف في وسطنا وجالس في وسطنا ويسمع بودنيه. هادي يحلف بديك الطريقه، انت تتقول شتينا من بعيد وتتقول شنو واقع وشنو كاين تما. انت شكون؟ ما عرفتش انايا هاد الناس هادو اش بغاو من الكوكب. تيقول لك غيور على الكوكب، حاشا واش يكون غيور على الكوكب، حاشا واش شخص بحال هذاك يكون غيور على الكوكب. حنا راه ما تنتخباوش وما تنخافوا من تحت، وهاد البنات ما تيخافوا من تحت وانا ما تنخاف من تحت. حيت حنا ما تنحضروا القصير مع المسؤولين، ما تنشدوا من عندهم، ما تيصيروا لينا على ديورنا ما حتى حاجه. حنا ناس اللي تعرفنا المغرب كله براسنا مرفوع، عمرنا درنا شي حاجه في الظلام باش نخافوا منا. كاع اللي بغينا نديروه تنديروه في الضوء. عمرنا خدينا شي حاجه ماشي من حقنا، ولا شي واحد عطانا شي ريال من مورا شي حد اخر. حنا هاد الفرقه هادي باش يعرفوا الناس ان هادي اسره تتعرف كل شيء، تعرف كل شيء على كل شيء. يعني ما كاينش ما يتخبى وما كاينش فين يدخل بيناتنا شي واحد ولا يقول لشي واحد لشي حد ولا يحرض شي واحد ولا شي حاجه. هذاك السي حانيش الاسبوع الماضي ما كناش بينا نلعبوا المقابله، حين صافي فعلا وصل السيل الزوبه، ما بقاش عندنا وما باقيش قادرين نكملوا، ما بغى يتصنت لينا حتى واحد. وجا هو اللي شجعنا وقال لنا حاولوا تصبروا ولعبوا المقابله وكونوا في الموعد، وراه ان شاء الله اجي يكون خير. بالمقابل تلقاو ان هذا الشيء كله تقلب، ولينا تنهضروا ان السي حنيش هو اللي تيحرضنا والمكتب ديالو. حاشا واش سمعنا بحال هاد الهضره هادي، وحاشا واحد هذاك السيد حنا ما تنعرفوش، اول مره شفناه كيفاش بغى يحرضنا. راه الناس تيقول لك الا كان هذاك اللي تيهضر حمق، داك اللي تيتصنت بعقلو، هذاك الشخص اللي تيقول هاد الهضره يجي ما يبقاش مخبي في اللايف ومخبي عند عباد الله، يجي يورينا وجهه ويورينا اش عطى الكوكب. هو عمرو براسو عطى الكوكب التدريم، لاش تيهضر؟ حنا راه خدامين في الكوكب تنضربوا تماره وما شادين التريال حين تنبغيوها. هو اشنو يكون؟ منين تيجيب فلوس ومنين تيراح كلشي عارف الحقيقه ديالو وكلشي عارف اش كاين. ما تخليوناش نبقاو تنهضروا بزاف حيت كلشي تيدوز قدامنا في هذا السونتر هذا وتنعرفوا. راه حنا اللي عندنا ما يتفضح، حيت حنا اللي بوجهنا مكشوف، ما تنخافوا من تحت وما عندناش مناش نخافوا. هاد بالاضافه لواحد السيد اللي مسؤول معنا هنايا واللي هو سبب هاد المشاكل كلهم. انا هاجي نقول اشنو دار وراه الناس عارفينه كلهم. هاد السيد هذا تعدى علينا بالمعقول وتعدى على كاع الفئات اللي كاينين. وهو يعني كان واحد الاخ في واحد الاخ من المحبين ديال الكوكب في واحد الجروب حتى هو خاص بالمحبين والعشاق ديال الكوكب المراكشي. هذاك الاخ
كنخرج ليه ديريكت وكنقال بانه هو راه تيخلق المشاكل وتيدير يعني وتيخلق عراقيل للفرق باش ما تستمرش الفريق ديال الامل والفريق ديال الاناث. وخرجت انا في واحد الكومونتير وقلت ليه لا راه هذاك السيد مزيان وراه تيتعاون معنا وكل شيء، حيت هذا هو الظاهر لينا. ولكن من بعد اكتشفنا ان هذاك الاخ اللي كتب هذاك التعليق كان على صح، وان هذاك السيد كيف بغيت نقول لك فيروس من الفيروسات اللي خطيرين. واش توصل بك الجرأه لانك تهز ورقه رسميه من الاوراق الخاصه بالنادي وترسلها للنادي اخر حنا بينا نلعبوا ضدو باش نمشيو باش يمنعونا، وهذيك الوثيقه مزوره، ديك الوثيقه باقي يعني باقي ما خداتش الطابع او الخاتم ديال البشويه، وصفتها لهم مزوره، وهما بناء عليها جابوا السلطات ومنعونا اننا ندخلوا للملعب. وواحد التكرفيصه راه ما نقولكش، راه كلشي في راسو، المغرب كله في راسو، ماشي مراكش، المغرب كله في راسو. بالاضافه ليه ان نهار المقابله الاخرانيه هنايا في نهار الحد ضد فريق التمسيه جا مع المقدم وقال لهم بانهم هما ما حاصلينش على الرخصه باش يلعبوا المقابله. ولقى المسؤول الاداري ديالنا اللي هو الاخ اسماعيل، وممكن تاكدوا من هذه المعلومه منه، وهو اللي وقف هذاك السي المقدم ووقف هذاك السيد اللي جاب لينا المقدم باش يوقف المقابله. انا بغيت نعرف واش هذا السيد خدام في الكوكب وتياكل من الكوكب وتيشرب من الكوكب وتيحارب الفرق ديالها؟ واش زعما هذه المدينه كاع ما فيها اللي قادت عليه؟ الاداره ما فيهاش اللي قادت عليه؟ حتى واحد ما كاينش اللي بيقد على هذا السيد هذا. راه حشومه. اخر حاجه دارها حنا عندنا حارسه وحده، حارسه مرمى وحده، مشى حرضها وقال لهم ما باقيش تلعبي معاهم، واش تيعطيوك كاع وانا غادي نطلع فيك وغادي نصيفطك للمنتخب. دابا حنا المقابله ديال غدا غادي ناخذوها بلا حارسه، اضطرينا اننا نجيبوا لعابه نترينيو بها باش تدخل. واش ماشي هذا الشيء حشومه؟ واش هاد الناس فوق القانون؟ هاد الناس ما كاينش اللي واش حنا في مراكش ما كاينش اللي وقف ضدهم؟ راه ما يمكنش. راه حنا مثلا انا الا خرجت قلت هذا الشيء حيت انا ما تنخاف من التحت وما سوقي في التحت، باش نتفاهموا. راه حشومه هادشي اللي وقع لفريق الكوكب، حشومه. هادي راه ماشي فرقه ديال شي واحد، راه فرقه ديال المدينه، هادي راه تاريخ، هادي راه كيان حنا حلينا عليه عينينا. راه ما يمكنش يجي يضيع بهذه الطريقه. هادشي راه حشومه، هادشي اللي واقع. واش ولا من هبه ودب ولا تيهضر على الكوكب؟ راه حشومه هادشي اللي واقع. راه حنا اللي واكلين العصا، حنا اللي خدامين فيها، لا فلوسنا شادينهم لا صاليراتنا تنخسروا من جيبنا. ويجي واحد من المرتزقه يجي يقول علينا حنا. على فكره هذاك السيد راه حنا الصباح داك السيد اللي هو اتهموا بانه تيحرضنا راه تابعوا قضائيا، مشى ليه عند وكيل الملك ووضع الشكايه ديالو، وحنا ان شاء الله راجل نلتحقوا به غدا. حتى حنا عندنا موعد مع وكيل الملك باش حتى حنا نحطوا الشكايه ديالنا. واللي عنده ويك تيقول لك عنده لي بروف وعنده الهضره، ايوا ورينا هاد لي بروف. بالاضافه لان راه السي اللي هو السي ناعم اللي هو الرئيس ديال الفريق في خبارو كل شيء، هو الوحيد اللي عنده الحق انه يقول علاش يحط انه يحرضوا، هو الوحيد اللي عنده الحق، وهو في راسو كل شيء، وعارف بان هذاك السيد ما تيحرضناش لا السي حنيش ولا السي كمال ولا اي واحد من، بالعكس هذوك الناس مدوا لينا يد المساعده في واحد الوقيته اللي كل شيء تخلى علينا وكل شيء تخلى على الفريق، وهو اللي كنا غادي نتوقفوا قبل من عيد الاضحى، وهو اللي تدخل وعطى واحد المبلغ من المال ويحل لنا بزاف المشاكل، ونجيو دابا هكا باش غادي نكافئوه. راه حشومه، راه حشومه. راه ما بغيتوش تخليو، راه هذه المدينه ما بغات حتى واحد يخدم. هذوك الناس تيهضروا حيت ما بقاوش ياكلوا من هذه الفرقه، صافي تقطع عليهم الماكله، ما بقاوش ياكلوا، خاصهم يهضروا، خاصهم يخرجوا يقولوا. راه حنا ما تنخافوا من حتى واحد، واللي بيقول لنا شي حاجه يجي يقولها. البارح توقفنا على التداريب وهي كانت الحصه الثالثه اللي ما ترينيناش، حين تنطلبوا بالمستحقات ديالنا. كما قلت لك حنا راه ما قابضين والو من الاول العام، راه تنتسالوا تقريبا حنا 6 شهور ولا 7 شهور، بالاضافه ل7 ديال المنح ديال المقابلات. راه هادشي راه حشومه. عرفنا الكوكب تيمر من ازمه وعرفنا كل شيء، ولكن كيما تتلقاو الحل الفريق الكبير وتتعطيوه، راه حتى الفريق ديال الاناث راه حتى هو واقيلا راه مشرفكم بزاف الحوايج، والمسيره ديالو موفقه بزاف. والسنه الاولى ليه هادي ولولا بعض الاكراهات، هاد الناس اللي تيحاربونا وبعد يعني واحد جوج اعتذارات اللي درنا، كنا نكونوا في المرتبه الاولى، ودابا كنا ضامنين الصعود للقسم الوطني الاول. يعني انا تنظن راه غير صالير ديال 4 ديال الدراري من الكبار راه غادي يحل المشكل ديال الفرقه ديال البنات كلهم. الله يستر عليكم. راه حنا منين تنوقفوا تنطلبوا بمستحقاتنا، حنا راه ماشي ضد الكوكب، ولا راه كنا ضد الكوكب راه ما عادش نصبروا فيها كاع هاد السنوات. صبرنا فيها كلاعبات وصبرنا فيها كمسيرين، وتنخسروا من جيوبنا. واني تنقولها وبالبروف وبالدلائل وعندنا الاوراق انني انا بعدا شخصيا تنخسر من جيبي. وهذا الشيء راه ما يقدر، راه هذا الشيء يقدروا ياكدوا لكم الرئيس ديال الفريق والسي البكراني اللي الامين المال وكاع الناس اللي تيخدموا في الكوكب، باش يجي واحد تيمشي يترزق على الله النهار كله من هذا ومن هذا ومن هذا، وي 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 وي, وي
خلينا ما نقولوش شي حاجه اللي ما بيناش. المهم هذاك السيد كما كان الحال حنا تابعناه قضائيا. هذاك السيد الاخر اللي هو محسوب على الكوكب، انا تنقول ليه في اقرب فرصه ان شاء الله هذه غادي نتابعوا قضائيا، انت تنوجدوا لك الدوسي ديالك، وان المكالمات ديالك مع هذيك الرئيسه اللي انت صيفطت لها الوراق مسجلين جوج المكالمات. عندنا المكالمه ديال المسؤول في الجامعه، مسؤول اللي كبير تيقول لنا بان هذاك السيد هو اللي هز هذوك الوراق، هو سبب هذوك المشاكل كلهم ورسلهم لهذيك الرئيسه. عندنا مكالمات واوديوات ديالو تيحرض الناس وتيحرض عباد الله على انهم يخلقوا لنا المشاكل هنايا. وقلت لكم كما قلت لكم اخر مشكل انهم شحرض بالله عليكم واش هذا محب للكوكب؟ راه ما باقيش يقول لي شي واحد محب للكوكب الا ما نزل لارض الواقع وخدم ودار شي حاجه للكوكب. راه حشومه الجمهور الحقيقي للكوكب من المستحيل انه يخرج ويشوش بهذه الطريقه ولا يكذب ولا حشومه هذا الشيء اللي تيوقع. وحنا انت شتي الاخ كما حنايا اليوم راه جينا باش نترينيو، رغم انهم وعدونا اليوم الاداره ديال الكوكب وعدتنا بانها غادي تحضر وغادي تحل لنا المشكل، وانتم كما تتشوفوا حتى واحد ما حضر. والسي الرئيس تنتصلوا به، حنا ما عرفناش الظروف ديالو ما تيجاوبناش. السي البكراني اتصلنا به قال لك حتى هو تيتصل به وما تيجاوبوش. المهم حنا خدينا الحصه التدريبيه ديالنا باش حتى واحد ما يلومنا، ولكن غدا الاكيد والاكيد اننا راه ما غاديش نلعبوا المقابله الا ما حلوش معنا المشكل، حيت حنا جزء من هذا الكيان هذا. الا كانوا ما تعتبرونا جزء يقولوا انه نمشيو. انتم كي تشوفوا راه حنا واخدين الحصه التدريبيه وحنا بصفوف اللي ناقصه بزاف، ناقصين لنا شي 6 العناصر تقريبا، حيت الوالدين ديالهم ما باقيش خلاوهم يلتحقوا بالتدريب. واش بغيت نقول لك، حنا ما باقيش حنا صبرنا بزاف على وجه الكوكب على وجه المراكشيين، ولكن باش يوليو يخرجوا ناس اللي التاريخ ديالهم معروف، تاريخهم موسخ ومعروف، الناس اللي عندهم سوابق عدليه والناس اللي ما عرفت شنو فيهم، ويجيو يقولوا عندنا بحال هكا يقيسونا حنا في شرفنا ويقيسونا حنا في الاخلاقيات ديالنا. لا ما يمكنش. حنا سكتنا بزاف ولكن وقيت الهضره هادي المره الاخرى ان شاء الله غادي يكونوا الاسماء، غادي يكونوا متاكدين. واخا دابا انا راه الناس عرفتهم، عرفوا شكون على من تنهضروا. وكما تنقول حنا تنتمناو الخير لهذا الكوكب وتنتمناو انها تزيد لقدام، وتنتمناو ان حيت هذه هي الفرقه اللي تنعرفوا، هذه هي اللي حلينا فيها عينينا، وهذا هو الكيان اللي تنبغيو. وديما كوكب.